شامي ومو شامي، مش هالقد جريء، فيها رسالة كتير نبيلة. جيناك جيناك. مرحبا فوشا، أول شيء وأهلا وسهلا فيكم. عم نصور عمل جديد كمان برا المألوف شوي، شامي ومو شامي، بإذن الله حيكون هيك عمل لذيذ ومميز. أغنية من كلماتي وألحاني بعنوان جيناك، توزيع اليان دبس وإخراج جاد رحمة، وإن شاء الله تحبوها. أجم الزلم ما كان معودنا على التجدد. ما هو هي الفكرة، هذا هدف ومبدأ أساسي عندي، هو التجدد والتنويع دائما. ففي جانب معين كتابي وباللحن الموسيقى جديد حينطرح لأول مرة مني يعني. يعني في اختلاف بنمطية الأغنية. صح، وحتى بشخصيتي بالفيديو كليب. حتغير بشكلك كمان، شفناك مرة كمان صورت فيديو كليب كنت مغير شكلك وحاطط كحل. يعني هلأ مش هالقد جريء، بس في شيء جديد بشخصيتي بالفيديو كليب أكيد. في رسالة معينة حبيت توجهها؟ فيها رسالة كتير نبيلة، بس بفضل لتشوفوها كلياتكم لأنه عن جد في من وراها قصة ورسالة. شو طقوسك بالكتابة والتلحين؟ لأنه بنشوف دايما ما شاء الله حولك دايما عم تطلع ترند. يعني هي حقيقة التجربة، يعني بدي أكون عايش الشيء كأول مرحلة، ودائما بلحق فطرتي، يعني ما بحب القواعد، الجملة أو صياغة الحزن اللي بيخطر على بالي بترجمه على الورقة.